وين أنا؟ وين الضوء؟ يا شو المكان؟ وين أنا؟ شو هذا؟ ضوء. يا ربي شو هالمكان؟ رامي طلعني، طلعوني. رامي ما موجود، طلعوني. مين هون؟ جاهزين للتحدي؟ جاهزين، بس اليوم في شخص ثالث معنا وهو رامي. رامي رامي، عندكم ضوء؟ في عندكم ضوء؟ okay جاهز يا جماعة. المهم يا جماعة قررت شارك معهم. لا والله حبسوني، قالوا لي مثل الكلب بدك تشارك، مثل الكلب بده يشارك برا. طيب ريما ومنى عم نعمل سكتش، ليش عم تدقوا؟ التراب كله عم ينزل علي. المهم بنبلش الدور من عند وين؟ المهم خلص انا سكتت. لكل شخص من منى وريما. okay، عندكم مرة واحدة تختاروا النيشان اللي بتطلع لكم الكم تنكب لرامي. ليه؟ هذا الانتقام منك للمرتين اللي عملتم فيهم. برافو، العدالة. تحيا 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 تحيا. سمعتوا لا؟ ريما عم يوقع تراب علي. تستاهل. جاهزين؟ جاهزين. دورك رامي. دورك. لا لا، بدي رقم 2. لا لا لا، 3 3. اعطيه 2. اذا شو من 3؟ رقم 5. ما كله عم يوقع، كله ليكو. شيء بتحبه انت اكيد. شو هو؟ جاي. ياي انا مبسوطة انه رامي مشارك معنا هالمرة والله. ليطلع له اسوء الشغلة بيستاهل. بتشوفوا شو طلع له رقم 5؟ لا ايه يلا. جميل جدا. يا هديك شو؟ كيفك رامي؟ رامي شو هاد؟ I'm so good bro، بس ليش هيك الريحة؟ تعبانة كمان الله. رامي شو هاد؟ سلطة روسي، سلطة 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 يا جماعة. دورك ريما. لا مو دوري، بدي رقم 7. شو 7؟ الشاشة يا جماعة عملت هيك الكنزة وشبنت. خيار جيد. شو؟ شو please؟ لا عن جد الله يخليك please قلي. أنا مش عارف، أنا مش عارف. please شو؟ تنزل الكمية الكبيرة حتى تعرفي شو هو. شو؟ شو هذا؟ جيلاتين. okay يا جماعة ريما شو طلع لك؟ شو طلع لك؟ جيلاتين يا بارد. ريما بارد. منى جاهزة؟ جاهزة. 2. جميل. شو طلع لها؟ على اساس عم يقلنا يعني شو عم يطلع لها. شو؟ ما بعرف، ما بنعرف منى. حنقز رامي. عم ينزل علي تراب انا كمان. منى جاهزة؟ جاهزة. لا فرح. شو طلع لها؟ حقيقية؟ ما اتفقنا على هيك رامي. شو حقيقية يعني؟ شو ميتة؟ كثير حلوة رامي فرح حقيقية. شو حلوة كثير. وانا ليش الدور بيرجع لي؟ بدي رقم 8. رقم 8. 8 شو في؟ شو فيه 8؟ يا سلام. شو؟ يا. عن جد شو؟ قلي قلي مشان انبسط. شو؟ شو شي مصنوع من الكاكا؟ شي مصنوع من الكاكا؟ لا والله. شي كاكا؟ شو شي كاكا كاكا كاكا؟ الله لا يوفقك صمد. كمان لا بكفي. لا لا خلص ما بدي. كمان كمان كمان. ايه يلا كمان، وانا بشد كمان. يا جماعة هاد سماد حيواني ريحته. سماد يعني كاكا حيوان يا جماعة. تستاهل كل الكاكا اللي تنزل على راسك. ريما دورك. بس انا غشاش يا جماعة. ايوه. عم بعمل هيك. لك اسكتوا خلوني ركز بالرقم. 13. سكري تمك وعيونك وانفك. شو؟ جاهزة؟ جاهزة. ريما شكو ماكو. يا جماعة اقتنعت. بودرة. أنا بحب بودرة الأطفال بس ما تنزل لو. 12. منى جاهزة؟ جاهزة. اختاري رقم. 12. خيار جيد. الله لا يوفقك. شو؟ منى جاهزة؟ لا كاتشب. واحد. لا. اثنين، ثلاثة. صوص. زيت. زيت. شكرا كثير كثير اخواتي. كثير كثير اخواتك؟ ليش كثير كثير اخواتك؟ انت اختها شي ولا؟ والله ما بعرف، انت اخوها شي؟ لا ولا انا بعرفها اصلا. رامي دورك. دورك يا نوري ريت. دورك يا كلب. انا مو هون. يلا رامي اختار بسرعة. يا جماعة انا اساسا ماني موجود، ماني موجود يا جماعة. طب كم رقم اساسا هنين؟ 1 3 4 6 9 10 11 14 15 16 17. 15. 15. يا رب يطلع له شيء سيء يا رب. شو؟ رح اخلي لك ياسر. طب ليش؟ لا احكي لي مرة واحدة بس. انا ما راح اخاف يا جماعة، مو هيك؟ والله مثل التوتو لتموت من الرعب، عرفان انك عاملها تحتك. جاهز رامي؟ جاهز. شو طلع لك؟ ما بعرف، شي بارد كتير وابيض. لبن. لبن بس شكله فاسد. دوري انا؟ بدي رقم. ريما. شو؟ بحب اذكرك اني عندك خيار مساعدة واللي طلع لك هو دهان. اكيد بدي اختار خيار المساعدة. لا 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 رامي، لا رامي، لا رامي. yes الانتقام. بس لا اطلع من هون، بتعرف شو سوي؟ طلعوا يا زلمة يا جماعة، شو هاد؟ والله لا يفرجيك، لسه ما شفت العجب، لسه في عند منى محاولة. ايه. طب يعني ما عندي ولا خيار؟ ما عندك. يلا خذ دهان. برافو. وكمان بنزلت له شوية تراب. المشكلة ريحة السماد بتقتل. سماد ولبن ودهان ما خلينا عليها المرة يا جماعة. انا بدي اختار. يلا منى دورك. جاهزة هلا. اختاري. هلا ان شاء الله يطلع لها شيء منيح لمونا، لانه مونا حرام لازم يطلع كل الاشياء البشعة لرامي. 10. والله شو طلع حتى منى. ليش؟ ليش؟ انا كل هذا علي ليش؟ تستاهل. شو هاد؟ شو هاد؟ يا اخي يا اخي، ها وقع فيها. شو هذا؟ لا تطلع فوقي. 14 14 بدي 14. يا رب يطلع شيء سيء يا رب. احلى شيء موجود عندنا. عن جد؟ شو طلع له رامي؟ شو طلع له؟ طلع لك. ثواني شو طلع لي؟ شو طلع له رامي؟ سلم على الشهداء اللي معاك، سلم على كل اللي هناك، سلم على الشهداء اللي معاك، سلم على كل اللي عليك. بس فيه. لا اليوم التحدي على رامي يا جماعة وبجدارة. سبحانك ربي يا ربي، سبحانك ربي، نحن ما دخلنا، رامي عم يختار الأرقام وهي هيك عم تطلع له. بيستاهل رامي. ايه شو شعور الككة اللي عندك؟ سوى انتقم يا جماعة، فيديوهين ورا بعض بينتقموا مني. لسه ما شفت الانتقامات يا كلب البراري، استنى. No, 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 no. أنا؟ لا والله تعيسة. تعيسة حياتي أنا، مو شايفني زعلان؟ يلا اختاري رقم. دوري صح؟ ريما راح افتح بث مباشر من تليفونك. لا بدي رقم 15. طيب بدي رقم 20. واحد، دقي واحد. طيب بدي رقم 1. شو في 1؟ بس ليش رديت على رامي؟ أنا ما بعرف الصراحة. جاهزة ريما؟ فارسير استنوا، وقفوا التحدي. الدهان بيروح؟ لا. شو عم يصير معه؟ عم يصرخ مثل البنات. يلا ريما. جاهزة. والله زعلان عليك، رح اقول لك شو هاي؟ عظمة كلب. ماذا نحن هنا؟ يا عن جد عظمة كلب. يلا لا يوفقكم. كثير كثير طيب يا ريما. عظمة كلب. شي طيب، الله لا يوفقك انت الثانية. خرب بيتكم، خرب بيتكم. يا عن جد طلع لي عظمة كلب. يلا منى دورك. أنا بدي اختار 3. ناظر. 3؟ رح يطلع لي شي منيح يا رب، أو يطلع الخاصية حرامي. شو؟ اللي يطلع لك هو كولا، بس لا تنسي اني عندك فرصة مساعدة اللي بكب على رامي. لرامي لرامي. ليش؟ الدنيا دي زلامة. شو؟ جاهز؟ لا يا ليل يا ليل الدنيا دي زلامة. لك انت بتحب الكولا شو؟ كمان كمان. منى حاجة كمان. كمان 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 كمان. لك قديش عندك؟ كلها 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 كلها؟ ايه. okay. يا رامي يا رامي. تفضل مين هدية؟ انا برجيك. ريما دورك. ما كان الموضوع هلا بيضحك. 19 16 18. 9. بسم الله الرحمن الرحيم. لا اله الا الله. هذا اكيد راح يعجبك ريما. شو؟ شيء انتم البنات تستعملوه دائما للزينة. للزينة؟ انا بتكبوا علي كولا وهي للزينة. جاهزة ريما؟ جاهزة. يا ليكو حلوين هدول. لا لا حلو حلو حلو، عجبني هذا هالمرة، عجبني لأنه رامي عم يطلع له كل الشغلات البشعة على حظه. والله الله كبير يا جماعة، والله الله كبير. اكتبوا بالتعليقات الله أكبر. شوفوا لي هالمنظر هلا مبروك كمان. يا ليكو شو طلع لي. زيت ما أنا بدي اختار رقم 4 6 11 16 18. 6. يلا. سكري. شو هاد؟ دواء غسيل. يلا. يلا. ريحة بتشيل يا جماعة. ريحة نظافة. ايه. دورك. طيب بس ثواني، خليني ورجي المتابعين شو عم يصير هون عندي. شايفين يا جماعة؟ شايفين؟ كل هاد، هذا كله مي، كله مي يا جماعة، كله كولا ومي وبيبسيات، بيبسيات والله وبيبسيات. وطلع له يلا لبن شوف يا وما شي ما محمد طلع له. فاجئوني بشيء. 11. شو هو؟ سكر شيء؟ لا شو هاد؟ شو هاد؟ معجون اسنان يا جماعة، معجون اسنان، معجون حلاقة. يلا حلي دورك. والله دقني يا جماعة بعد هالفيديو بدها حلاقة، بدها، بس ان شاء الله الدهان يكون يروح مشان ما روحكم فيها. 4. ما ادري ليش متفائلة بهالرقم، ما ادري ليش، ما ادري ليش. ليش؟ هلا هلا هلا. بس للاسف اخترتيه. لا لا بغير بغير بغير. ما في مجال للرجعة. شو؟ اللي شو؟ الريحة بتاعته. شو هذا؟ شو هذا؟ رامي شو هذا؟ ما في شي يشيلوا فيه. تقتل تقتل. منى. شو؟ دورك 16 18. شو ريما؟ شو ريما؟ يلا منى اختاري. ايه عليكم كيف طلع هي الاشياء عم نزل. 16. كمان منى الحظ معك. بس يلا منى بتضل اختي ورامي اخي، بس رامي حقير. جاهزة؟ شو هاد؟ مكعبات. يا جماعة هلا بيطلع لي انا شي كاكا كمان، بس رامي طلع له كاكا نظامية، تخيلوا يا جماعة. رامي اخ شو بحب اسمع هالاسم. اخر رقم لك 18، ما في غيره. هي بتعرفوا اغنية هيك انجليزية. رامي شو بدكم من رامي؟ اخر رقم لك 18. هات 18 يعني اخر رقم، عم تسألني ليه؟ ليه؟ شو؟ لا لا مو منيح مو منيح. كذاب كذاب. خليني اشرف لي. رجال ما ببكي والله ببكي والله ببكي. عن جد رامي حيجن اليوم كان يا جماعة. بسبب انك اكثر واحد عزلت اليوم. فهي شو هاي؟ لا نحن كنا عم شو هاي؟ فلوس مصاري. رامي مصاري الله مصاري لإلي. ومصاري مزورة يا كلب. يلا يا جماعة مزورة. ستايل طلع له ورق، بس يلا منيح انه مو مصاري نظامية، تخيل يطلع مصاري. وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. ايه وحاسس اني ما وصل حق منى وريما عندك. وحق الحق وصل. فبهديك هي كهدية مني أخيرة. ما يتحمل. شو؟ يا شو هديته؟ شو؟ شو هديته؟ مي مدري مية حمام مدري ما بعرف شو. مية حمام. طيب يا جماعة هلا رح نطالع منى هلو وريما. ولا ايه يلا يلا يا كريم. هاي منى. ليكو منى وليكو انا يا جماعة. عم يدق. ريما ريما تعالي. شو؟ تعالي عند منى عشان نسلم على رامي. يلا حنيجي. خليك خليك تحت، خليك تحت ولك. استنوا هاي الأمونة. يلا. لا رامي. wow ما في طلعة لرامي، نطي مونا، نزليها تراب، نزليها تراب. yes yes. يا جماعة نزلت مونا. مونا خبطي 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 خبطي. تستاهل يا حقير، هذا اللي بده يصير، اللي بده يلعب معي انا ومونا. خلونا نفتح هلا لرامي نشوف شو في تحت، نلقي نظرة لانه مرحبا. انا بورجيكم. كثير حلو رامي. يا جماعة عن جد لك رامي. جايك والله جايك. شو صار فيني؟ ريحة رامي سكر، رامي سكر ريحتك متأكد. سكروا سكروا سكروا. اف جوا ريحة بتقرف عن جد. يلا يا جماعة هيك نكون وصلنا معكم اليوم لنهاية فيديو اليوم. أرجو خليكم رامي ما يطلع. نشوفكم بالفيديو الجاي يا جماعة. bye.